شي دلاحه؟ هاك الدلاح اللي كناكلوه في الصيف لاش كيليق؟ مهم بزاف للصحة الجنسية للرجال، خصوصا البروستات، فمضاد لل cancer ديال البروستات بفضل الليكوبين، هذيك المادة اللي كتعطي داك اللون الاحمر للدلاح. حاجة اخرى وهو ان الدلاح فيه الماء بزاف، وهادشي كيعوضك على الماء اللي كيتبخر من الجسم ديالك، خصوصا مع هاد الحراره، وخصوصا الا كنتي من الناس اللي ما كيشربوش بزاف. يخفض من مستوى الكوليسترول الضار في الجسم، وبالتالي كيحافظ على صحة القلب. هذيك الزريعه اللي كنلوحوها فهي مهمة بزاف العظيمات والسنينات، وحتى هذوك البقع السوداء اللي كيخرجوا لنا حنا العيالات، خصوصا ملي كنخرجوا تحت الشمس في هذه الحراره. ومرضى السكري واش ياكلوا الدلاح؟ ياكلوه طبعا، حيت l'indice glycémique ديال الدلاح منخفض، غير هو ما يزيدوش فيه. والمهم وهي كيفاش نختاروا هاد الدلاحه باش ما نتصيدوش ونشريو شي دلاحه قرعه. اول حاجة.